شنو غيوقع للجسم ديالك الا خديتي هذا المشروب لمدة 14 يوم؟ اجيو نكتشفوا. ليبيسكوس اولا الكركديه غني بمضادات الاكسدة بحال les anthocyanes اللي كيعاونوا على استرخاء الاوعية الدمويه، تحسين la circulation sanguine وكيهبطوا من la pression artérielle. دراسات بينات ان la consommation régulière كتهبط من le mauvais cholestérol LDL وكتطلع le bon cholestérol HDL، وهادشي اللي كيحافظ على صحة القلب وكيحمي من امراض القلب والشرايين. diurétique naturel، كيساعد الجسم في التخلص من l'excès d'eau، وهادشي اللي كيمنع la rétention d'eau او احتباس الماء. كيعاون الكبد من التخلص من l'accumulation des graisses ومن السموم. فيه كذلك نسبه عالية د la vitamine C، كيقوي المناعه، كيعطي نشاط وكيعاون الجسم على la résistance aux infections. كيتسمى le botox naturel. علاش؟ حيت فيه des inhibiteurs de l'élastase، enzyme اللي كتساهم في التكسير او la dégradation de l'élastine، protéine مهمة في la souplesse et jeunesse de la peau. منين كيوقف هاد l'enzyme، l'hibiscus كيساعد على الحفاظ على مرونة الجلد وكيقلل من التجاعيد، كيعطي l'éclat للوجه. Les informations en détail غتلقاوهم en description، و abonnez-vous الا بغيتو plus de recettes et de conseils باش نتهلاو الصحة ديالنا.